وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. हुज़ैफ़ा खालिद आप जो है शेख मोहम्मद सिद्दीक मंशावी रहमतुल्लाह अलैह के लहजे में कहीं से तिलावत फरमाएं। فضيلة الشيخ محمد بن صديق المنشاوي رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون. मोहम्मद नवीद आप भी शेख मंशावी रहमतुल्लाह अलैह के लहजे में कहीं से तिलावत फरमाएं। فضيلة الشيخ صديق المنشاوي رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. मोहम्मद अबू बकर आप जो हैं शेख सऊद बिन शुरैम हफिज़हुल्लाह के लहजे में कहीं से तिलावत फरमाएं। فضيلة الشيخ سعود بن إبراهيم الشريم حفظه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا
منا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. मसूद रहमान, आप भी शेख शुरैम हफिज़ुल्लाह के लहजे में कहीं से तिलावत फरमाएं। فضيلة الشيخ سعود بن إبراهيم شريم حفظه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. मोहम्मद सलमान, आप जो है शेख मोहम्मद राद अल-कुर्दी हफिज़ुल्लाह के लहजे में कहीं से तिलावत फरमाएं। فضيلة الشيخ محمد رعد الكردي حفظه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى فرعون إنه طغى. अनवर हयात, आप भी शेख कुर्दी हफिज़ुल्लाह के लहजे में कहीं से तिलावत फरमाएं। فضيلة الشيخ رعد الكردي حفظه الله تعالى. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. मोहम्मद खुबैब, आप शेख माहिर बिन मुआक़िली हफिज़हुल्लाह के लहजे में तिलावत फरमाएं। فضيلة الشيخ ماهر المعقلي حفظه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد
ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا आप भी शेख माइकली हफिज़ुल्लाह के लिए जमे तिलावत फरमाएं। فضيلة الشيخ ماهر المعقلي حفظه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا